زربت عليها، واخا هكاك زيدوا نتوما كملوا. Même guys، غنكمل معكم دابا l'organisation. هاد ال nails déjà استعملتهم، غنبقاو في Hello guys، I hope you're all doing well. So مرحبا بكم في قناتي، قناة حور فايب. So لقيتوني هبدا معكم la vidéo ب l'organisation ديال ال products ديالي بعد سفر زوين بزاف. البنات، من دابا اللي كيعجبها ال vibe ديال الباديه، الدوار، الاجواء ديال الطبيعه، relax، كل ما هو طبيعة وكذا، تقدروا تكملوا la vidéo حتى الاخر. Sinon ما كيعجبكمش هاد le thème، تقدروا تسكروليو وتشوفوا فيديو اخر. So اللي بغيت نقول لكم، thanks for watching this video، thanks for my new followers اللي ولاو عندي في l'analytique، شفتكم. Voilà، هذا ما كان. So نقدروا نبداو. Late. جا الوقت دابا باش ننظم كل حاجة لراسها. هنايا الروينه روينه vraiment. غادي نبقى هادشي déjà كنت استعملته في واحد travel هنا في l'entourage، هكا le thème village وداكشي، و bien sûr غادي نبارطاجي معكم some vibe ديال ال village. واخا انا صراحة كنت شوية هكا مريضه وداكشي، ما قدرتش نبارطاجي معكم all things ونوريكم ال vibe ديال الطبيعة والدجاج والمشيشات ودوك الاجواء ديال الدوار وداكشي كامل اللي زوين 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 بزاف. كان pour moi c'est thérapie personnelle pour moi هذيك ال travel هذيك، و داكشي زوين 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 وقمة البساطه. وفاش كنقولوا البساطة كنقولوا ال happiness. So غادي نبقى نبارطاجي معكم دابا هادو، غنورغانيزيهم، نرجعهم لبلاصتهم. هذا مادونا déjà كنت استعملته. Guys، غنكمل معكم دابا l'organisation. هاد ال nails déjà استعملتهم، غنبقاو فيهم غير جوج. ها هي في red، هادو ما تستعملوش. Beauty blender و ال nails، هادي كولونيا، هادي صافي. هادي for slipper، هادي ما نديرهاش هنايا. كاين شي لعيبات غنديرهم هنا في هاد المونطين، بحال هادو ديال rituals، ال oil وهذا وهذا نديرهم في بلاصتهم. هذا ماسك facial كنت درت ديال ال cerise، بقى لي هذا ديال ال rice. Sunscreen اكيد اكيد ما نتخلاش عليها، راه ضروريه. Time for my journal، باش نقدر نكتب كاع ال planning ديالي ضروري ما ندي هادي. هادي déjà تستعملات حيت درت ال eyelashes. و I wanna show you a cappuccino vibe. So اللي كندير pas mal de fois في نهاري. So كتجيبوا اي قرعه، اي bouteille هكذا تكون رقيقيه، كديروا فيها الماء بارد، vraiment cold cold cold، وكديروا فيها ال vibe اللي بغيتو ديال ال coffee على حسب نتوما فاش كترتاحوا. ديروا même pas 2 cuillères au max، المهم على حسب le thème اللي كيعجبكم، وكتبقاو ديروا ليها هاد الحركة هادي باش كتولي vraiment crémeuse من داكشي الرفيع. كديروا quantité convenable ديال الحليب في شي glace بحال هادي يكون زويون، وال paille ديالكم وداكشي كامل. و انا دغيا زربت عليها، واخا هكاك زيدوا نتوما كملوا même mouvement وغتلقاو résultat لي vraiment واعره، زوينة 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 بزاف. انا ما كنديرش سكر نهائيا، لا في les jus لا في les cafés وداكشي كامل. So déjà ال biscuit شوية حلو. So هو هذاك. Guys، جربوا ليا هاد كابوتشينو، نسميوه café latte ولا شوفوا نتوما، انا ماشي professionnelle ولكن المهم راكم واصلكم ال vibe. حاولوا تختاروا glace يكون زوين و paille زوينة وتعيشوا ليا ال vibe من داك الرفيع. المراية طيح تهرس. و en tout cas ان شاء الله نكمل ال vibe ديالي و نمشيو نديرو more organization ونخليو هاد day more productive. و اي étape ولا step غادي نديرها معكم من دابا واحد شويه، تشوفوا معايا في la vidéo. Listen, I am what you've been missing. Don't you got your quarters, no skipping. Corazón. Corazón. 6 hours later. ودابا vibe اخرى vraiment différente، زوينة بزاف، ديال الباديه، ديال الدوار، ديال العروبيه، سميوها كيما بغيتو. المهم I wanna recharging my energy. So اتاي، فاش كنقولوا اتاي كنقولوا المسمن، هذه العمارة ديالو vraiment كتحمق. شوفوا انا هي كنعاون، فهمتوا الا ما قلت كنتفرج. So قادوها، صوبوا داكشي واعر بزاف، غزال. So دوزنا وقيته زوينة هنايا. Déjà طلعنا للسطح ولقينا هاد العصفور مسكين طاح من العشه ديالو، تهرست له رجليه je pense او لا طاح. المهم واش عاد تولاد ولا ما عرفتش، وعطشان بزاف وما عرفناش كيفاش نتعاملوا معاه. Au moins كنعطيه هكا des gouttes ديال الماء، كعتقتو بعدا، mais la fin ديالو انا ما عرفتهاش صراحه، ما بغيتش نعرفها صراحه، حيتاش صافي حطينا في واحد البلاصة املا تجي ماما وتهزو بحال شي miracle وتردو العشيشه ديالو وداكشي. وشوفوا انا ما كنبخش من الامور البسيطه. وصافي، en même temps هنايا بغيت ن partager معكم هاد الفيديو بالضبط بهاد البساطة ديالو، بهاد الروح اللي فيه، اللي زوينة زوينة بزاف. هنا هاد الدجاج هذا مشاغب vraiment، شي طالع في السطال، شي طالع في je sais pas فين، واحد ال vibe زوينه. ما كنفهمش فيهم، ما كنعرفش نعيط ليهم وداكشي كامل، mais الاهم في هادشي كامل كنحاول ن partager معكم some momentos، فهمتوا؟ مهم جو زوين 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 هادشي على غربي كان وعلى جو كيحمق. وشحال من مرة vraiment درنا واحد الخيمة هنا في السطح وكلينا تما وداكشي، وكان واحد الجو هكا chaleureux زوين بزاف، ديال البساطه، ديال ال happiness، ديال l'énergie positive، ديال ولا stress، فهمتوا؟ المهم راه وصلكم ال vibe. وهنا day number 2، صوبنا هذاك ملوي، وبالاحرى المهم ان ديكنا النحن راهي هضره وصافي. المهم انا كنحاول هي كنزوق وكنحط الملوي كما قلت لكم، زبدة بلديه، عسيله حره ديال الدغموس، الاخر زيت زيتون كحل، زيت العود، داكشي زوين، vibe زويونه. وما ما نساوش اهم حاجة هي هذيك الحسوه. كاين اللي كيقولها الحريره البيضاء، حنا كنقولها الحسوه. وهنايا باش تعرفوا هاد البادية كاينه في الحوز، في l'environnement ديال مراكش. بما اني citadine انا ديما كنموت على الاجواء ديال البادية وديال الدواوير وما كنملش منهم وكيعجبوني بزاف. من الناس اللي كيكونوا تزادوا تما vraiment كيكونوا داكشي طالع لهم في راسهم. المهم هذا غديوه بسيطة زوينه، دجاج بالفريت و les salades، حتى هي كاينه في الحوز. ما قلت السمية ديال الدوار اللي كنت فيه الاحترام الخصوصية ديال الناس اللي مشيت عندهم، اللي هما ناس عزيزين عليا بزاف. المهم هنا وريكا ال vibe، كنحاول ن partager معكم غير هكا ال vibe وداكشي اللي هو familial، والناس bien sûr ما يبغوش يتصوروا داكشي كامل. So ما علينا، ال vibe هي هذه راه كتوصلكم، داكشي زوين، داكشي رائع، les couleurs، la nature، الصوت ديال الماء. 6 hours later. Après. رجعنا للدار وقدات ليا صديقتي المفضله، قدات ليا هاد الكيك الزوين fluffy غزال، مخدوم بدانون من الفوق و cookies poudrées، بسيط وزوين وبنين كيحمق، وشربنا معاه coffee. هذا نهار اخر صوبنا فيه في الغدا الرفيسه بالدجاج، vraiment خفيفة وزوينه و vraiment جات بنينه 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 بزاف. وسمحوا لي البنات الا تشهاو زعما رفيسه وداك الشيء. هنايا وريتكم ال view من السطح. كنت بغيت نشد لكم sunset ولكن ما كتبش، داكشي علاش كيبان لكم هذا الجو ديال بحال هكذا وصافي. و après لعبنا شوية في السطح، درنا الخيمه، درنا ال goûter تما، كان جو زوين بزاف. وهاد الخنيفيس، هاد l'enfant هذا خو صديقتي، ايوا كنمشط ليه شعرو وخلقي الاجواء، كنمشط له شعرو وكنضحكوا ولعبنا وداز داكشي زوين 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 بزاف. وهاد الجو كامل كان comme une thérapie pour moi اللي vraiment زوينة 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 بزاف، lavage من stress. وعاد انا عاد كملت خدمتي، يعني محتاجه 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 لهاد ال vibe هادي ديال la nature، ديال ان فاش تشوفي vue ouverte قدامك. فاش كنقولوا vue ouverte ولا vue ouverte، هي كتشوفي la nature، تشوفي les montagnes، تشوفي اختي الاجواء الرائعه. So thanks for watching، adios.